بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمسية طيبة بين فريقين عريقين، الشعبة وفريق CRBM الممثل الوحيد لمدينة مسعد كهول مسعد. بارك الله فيكم في هذه الأمسية وفي هذا النهائي الذي جمع بين أعرق مدرستين في هذه المدينة الطيبة. لهذا لا أشك أبدا في أخلاقكم وفي سمعتكم العالية، فبارك الله في مسعاكم وجزاكم الله عنا بخير. درنا مغامرة مليحة، الله يجزيكم إن شاء الله. إن شاء الله. الله يبارك إن شاء الله. خويا العزيز، ربي يحفظكم ويجيكم. كما بدأ.